السلام عليكم البنات. اليوم جيت نشارك معكم واحد العصير كيجي زوين. عندي كيلو ديال الفريزه، وعندي طرود الحليب، وعندي جوج بنانات على هذا الحجم، وعندي سكر سنيده كاس على حسب الذوق. كاين اللي كيبغي الحلاوه، كاين اللي لا، اللي ما كيبغيش الحلاوه ينقص. نبداو على بركه الله. الكاس ديالي ندير الفريزه نص، غنديرو مع نص سيترون، نص نديرو مع السيترون الاخر، وبنانه غنديرها معاها كيف المقدار، والمقدار الاخر عاوتاني غندير معاه بنانه، ونص ديال السكر مع هذا، والنص مع الاخر من هذا الشكل. هانتوما غنزيد السكر وغنجيب مارينكس هنا. ها هو الخليط الاول درت. هنا غادي نزيد السيترون الاخر على هذا الشكل، وندير المقدار اللي بقى ديال الفريزه، وملي غنسالي البنات انا كندير الحامض عندي في الفريكو ضامات. غندير جوج ضامات في هذه القرعه وجوج ضامات في القرعه الاخرى، وكيبقى بالمذاق ديال انا الا لاحظتي ما درت له لا فاني ولا والو، باش يبقى على المذاق ديال الفريزه والحامض. ندير سنيده بقات لي ونطحنو. دابا البنات كيف ما قلت لكم، هانتوما انا غندير هنا جوج ضامات ديال الحامض. اللي كيبغي الحامض يديرو، اللي ما كيبغيش ما يديروش. انا كيعجبني بالحامض، والشكل ديالو راه كيجي على هذا الشكل هذا. هانتوما شوفوا خاطر، شوفوا شفتيو هانتوما كيجي خاطر بهذا الشكل هذا. وغندير هنا هاو جوج ضامات ديال الحامض، وهذا هو الشكل النهائي ديالو. هانتوما تيجي خاطر بهذا الشكل، وبالصحه والراحه البنات، ونتمنى تجربوه. راه كيجي زوين مع دابا الصيفيه، كيجي زوين. نتمنى تجربوه يعجبكم، وما تنساونيش من اللايك وابوني. القناه ديالي باقا جديده. وشكرا بزاف لكم، وشكرا للناس الخليج والدول العربيه والخارجيه كلها كنشكرها لانهم كيدعموني. وبالصحه والراحه. عندي هنا ربعه الرز البنات، عندي هنا ربعه الرز. غندير له شويه د الملحه نديرو يتسلق. غندير له شويه د الملحه نديرو يتسلق. ها هي ندير شويه د الملحه نديرو يتسلق هنا، ونقص عليه النار.
عندي هنا البنات ربعة د الرز درتو يتسلق، ها هو درت له شويه د الملحه غنديرو يتسلق، وندير به شلاضه. وعندي هنا 3 ديال الخيزويات كبار، وعندي 2 بطاطات غنقرضهم طريفات صغيورين. بهذا الشكل هذا نتوما شوفوا معايا، بهذا الشكل نقرضهم صغيورين. بهذا الشكل هذا صغيورين غنقرضهم هما والبطاطا بحال هذا الشكل، ونتلاقى معكم. الخيزو قطعته على هذا الشكل صغيور كيف ما كتشوفوا، انا غنديرو كيتسلق، والبطاطا حتى هي غنقطعها بحالهم. بعد ما نسلقها الخيزو غنسلق البطاطا. هنا عندي البنات 4 ديال المطيشات الصغار بهذا الحجم هذا، وعندي بصيله، ها هي بصيله خضاريه جديده، وعندي خياره كبيره وخصه. ندوز معكم الطريقه. طريقه مبسطه وتناول الجميع. انا بغيت نشاركها معكم، نقدمها مع الطاجين ديالي. هنا كيف ما كتشوفوا غنقلب الخس بهذه الطريقه هذه هكذا على هذا الشكل. الا كانت الخصه كبيره طرف كبير كنقطعها بهذا الشكل هذا هكذا وهكذا بهذا الشكل. هكذا والمطيشه كنقطعها على هذا الشكل هذا. نتوما شوفوا معايا، نتمنى يكون هذا الشيء كيبان لكم واضح على هذا الشكل هذا. على هذا الشكل البنات كما كتشوفوا هكذا. وغنوري لكم الخيار كيفاش كنقطعو حتى هو على هذا الشكل. واخا طريقه مبسطه وانما انا شرحتها معكم هكذا. بهذا الشكل ونكمل معكم هذه المطيشه بهذا الشكل هذا. هكذا البنات هكذا. وغنوري لكم البصله حتى هي كيفاش ندير لها هكذا القلوقه.
على هذا الشكل البنات كنديرو لها بحال هكا، كنخليوهاش مسدوده على هذا الشكل. كاين اللي ما كيبغيش البصله هكذا، وغنستمر حتى نسالي. الشلاضه ديالنا البنات كتجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا هانتوما. كندير لها شويه د المعدنوس من الفوق، وهذه كتجي على هذا الشكل، ورز وبطاطا وخيزو. وكيف ما كتعرفوا كنديروا لها شويه الزيت بلديه ليهم بجوج، وكندير مليحه، هذا شيء معروف عندنا. وكندير شويه د الابزار، وكندير فيها شويه د الابزار، وكندير الخل الابيض والموطرد كيف ما قلت لكم، والمايونيز عفوا كيف ما قلت لكم. انا كنصايبو راسي، راه فايت لي صايبته معكم في اوديو وشفتيو كيفاش كنعمل له. هو هذا هو في الاخير اللي بغى كيعملو. المهم هذه هي الشلاضه ديالي كيف كتجي على هذا الشكل هذا، والملحه والخل وداكشي على حسب الذوق. كاين اللي كيبغي ياكلها بلا ملحه بلا والو، وكاين اللي كيبغي يدير فيها الخل بزاف، وكل واحد والطريقه ديالو. المهم انا هنا ما درتلهاش الاقامه، ما درتلهاش التوابل، وقلت لكم انا غنديرهم حتى من بعد باش تشوفوها كيف كتجي في الاول. واللي بغى يدير شي حاجه راه كيديرها على حسب الذوق. هذا كاين دابا الناس اللي ما كتاكلش الملحه بزاف، كاين اللي ما كيبغيش الابزار، كاين اللي ما كيبغيش الخل. وهذه هي الطريقه الاخيره. نتمنى تجربوها، هي مبسطه وكتجي جميله بزاف وفي متناول الجميع. نتوما شوفوا كتجي زوينه. هذه هي نقرب لكم باش تشوفوا نتوما. نتمنى تجربوها وتعجبكم، وما تنساونيش من لايك وابوني. وكنوجه التحيه ديالي الخاصه للناس ديال الخليج، وكنشكرهم بزاف، والناس كاع اللي دعموني ديال الرباط وديال بني ملال كنشكرهم حتى هما بزاف بزاف بزاف. عندي جوج بطاطات البنات ها هما كبار بهذا الحجم منقيين، وعندي الملحه، وعندي الابزار، وعندي كمون، وعندي فلفله حمراء، وعندي هنا قزبور معدنوس، وهنا عندي الحكاكه باش غنحكها بهذا. غادي نحك هذيك البطاطا، وهنا غادي نديرها تستقطر ونرجع معكم. غنحكها بهذه الطريقه البنات كما كتشوفوا هانتوما. كتجي بهذا الشكل هذا هكا. ها هي من بعد ما حكيتها البنات، هنا غادي نعصرها من الكلاميدو ديالها على هذه الطريقه هذه باش ما يبقاش فيها. هكذا بهذه الطريقه. ها هو البنات شوفوا، نتمنى يكون هذا الشيء واضح لكم. انا كنعصرها ما بقاش فيها داك الميدو بالكل.
هانتوما البنات، ها هو شفتيو، هانتوما هذا كله كنعصرو منها. هانتوما شي يبان لكم هاد لاميدو ديالها كله كنحيدو. ها هو اللي حيدت من داك جوج بطاطات هو هذا. هنا دابا غندوز معكم هنايا، غندير هاد القزبور المعدنوس ها هما، وغندير الابزار هكذا، الفلفل الاسود بالطريقه هذه، وغندير الفلفله حمراء، الفلفله حمراء، معلقه صغيره، وغندير راس معلقه ديال الكمون. كنكثرش منه حيت الكمون كيمرر. ها كندقو على يدي، كندير غير هكا، غير النسمه كندقو على يدي كيكون شويه مجهد. وغندير مليحه هكذا، وغنخلطها بحال هكذا. نخليها تشرب هاد الإقامة هادي، ونخلطها ونوريكم. كتجيب هاد الشكل هذا، هانتوما شوفوا. وغنخليها ترقد حتى نبغي نديرها على النار نقليها، وندوز معكم ان شاء الله تشوفوا الطريقه. هنا عندي جوج بيضات البنات، هما غنديرهم فيها. وغنخلطها، والزيت عندي ها هو كيسخن، ها هو هنا الزيت كيسخن. وغنخلط فيها هذوك جوج بيضات بهذه الطريقه هذه. نتوما كيف ما كتشوفوا، نتمنى هادشي يكون واضح لكم هكذا بهذه الطريقه هذه. صافي ملي غتحمل الزيت غنبدا نهز بلا معلقه هذه، معلقه بحال هكذا، غنبدا نهز وندير في الزيت. ملي كتسخن الزيت البنات كنقص منها، عاد نبدا ننزل ونرجع معكم تشوفوا الطريقه. البنات كنبدا نهز بهذا الشكل هذا بحال هكذا بالمعلقه هكذا. الزيت هي عندي حاميه، كنبدا ننزل هكذا. على هاد الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا، نتمنى يكون واضح لكم. صافي نقليهم ونرجع معكم تشوفوا الطريقه ديالهم كيفاش كيجيو في الكل. البنات هاد الشكل الاخير ديال البطاطا كيف كتجي معانا على هاد الشكل هذا، نتوما شوفوا كتجي محمره وغزاله بحق. ملي تكون العافيه
سخنات الزيت كنقصوا عليها العافيه ونخليوها تقلى على مهل باش ما كتجيش ملهبه. كتجي على الطريقه هذه محمره ومقرمله. هاد البطاطا والشلاضه كنقدمهم مع الحوت مقلي. انا وريتكم دابا الطريقه ديال الصيفيه وطريقه مبسطه للجميع ان شاء الله الرحمن الرحيم. نتمنى تجربوها. ها هي كتجي زوينه، نتمنى تجربوها. كتعجب الوليدات وكتعجب حتى الكبار. ملي كنكونوا عندنا الحوت غنقليوه كنقدموا معاه هاد الشلاضه هذه وبطيطه هذه مقليه على هاد الشكل، وشلاضه هكا بارده، وشلاضه ديال الروز وخيزو وبطاطا صغيورين. مع دابا الصيف كيصلحوا غير شلايض، ما كتبقاش عندنا المرقه. ونتمنى تعجب كل شيء وكنتمناها لكل شيء بالصحه والراحه. كتجي بهذه الطريقه هكا زوينه وكنتمناها لكم وبالصحه والراحه. وكنشكر الناس ديال الخليج اللي كيدعموني، كنشكرهم بزاف بزاف، والناس ديال الجزائر كلهم الناس اللي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وكنقول للمتتبع ديالي واحد الولد بغا كسكسو ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نقدموا له في الفيديوهات ديالي. دابا نقدموا له ان شاء الله الرحمن الرحيم، طلب لي عليه. وكنتمنى يجربوا الناس هاد البطاطا هذه على هاد الشكل وهاد الشلاضه باش ياكلوها في الصيفيه، اما مع كفته واما مع حوت واما ولا بوحديهم ماشي مشكل. لان دابا الصيف ما كتبقاش تخدم المرقه بزاف، والطواجن كيخدموا هذا الشيء هذا هو اللي كيخدم. وهي كتشوفوها كتجي محمره وزوينه وبصحتكم. وشكرا لكم للدعم ديالكم اللي كتدعموني. وكنتمنى ان شاء الله من الله ما تنساونيش باللايك وابوني. وشكرا لكم بزاف احبائي الكرام داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وبصحتكم وراحتكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.